مرحبا وأهلا وسهلا فيكن. وصفتنا لليوم وصفة مميزة جدا يلي هي كيك الفورنوار. طريقته كتير سهلة وبسيطة وعن جد رح تحبوه كتير. تابعوا الفيديو للأخير لتشوفوا كل التفاصيل. نحن بحاجة ل100 جرام من الطحين، 100 جرام من السكر، 45 ملي من المي، 65 ملي من الزيت، فانيليا، معلقتين كبار من الكاكاو، 5 من البيض، ملعقة كبيرة من النشا. بدنا علبة من فواكه المعلبة، وكمان هون بدنا فرماسيل على شوكولا. اول شي نحنا بدنا نغلف القالب اللي عنا بورق الزبدة. اي قالب انتو عندكن اياه منا مشكلة ابدا. اي نوع القوالب اللي موجودة عندكم فيكن تستعملوا لهيدي الوصفة. انا عندي هلأ هيدا القالب غلفت القعر بهاي الطريقة. اكيد هلأ بدنا نقص كل ورق الزبدة يلي طالع لبرا. وهلأ كمان بدنا نغلف الاطراف من جوا. بدي ادهن نتفة زيت بقلبه لحتى ورق الزبدة يلزق عليهم. انا هون غلفتهم، شوفوا كيف صاروا عندي بهيدا الشكل. هلأ بدي خليه على جنب لحتى نكفي الخليط الكيك اللي عنا. انا هون عندي معلقتين كبار من الكاكاو. بدي رخيهم بمي سخنة كتير عم تغلي. ما في عيار محدد للمي لانه نحن ما بنعرف قد ايه رح ياخد معنا، حسب نوع الكاكاو اللي موجود عنا. اكيد الكاكاو بده يكون سادة ما فيه سكر ابدا. هلأ بنضيف مي وبنحرك لحتى نحصل على قوام يكون يعني سائل، مش كتير رخو كتير يعني ولا سميك كتير. هلأ بنشوف كيف بده يكون الشكل تاعه. هذا هو القوام المطلوب اللي عنا. هلأ أنا بدي خليه على جنب لحتى يبرد، وبدنا نكفي باقي التفاصيل والخطوات. هون أنا بدي أفصل البيض. بدي أفصل 4 بس من البيض. بدي أخلي البياض لحال والصفار لحال، يعني كل نوع بيض بوعاء آخر، يعني البياض بوعاء والصفار بوعاء. هلأ أنا رح كفي إني أفصل البيض وبنرجع بنكفي. هون أنا عندي 4 من صفار البيض، بدي أضيف عليهم بيضة كاملة. يعني عندي هون 4 من بياض البيض و4 من صفار البيض. بدي أضيف على صفار البيض بيضة كاملة. هلأ بدي أحط الزيت يلي هي 65 ملي أو ربع كوب. وبدي أحط هون ملعقة وحدة من السكر تقريبا، ما بدي أحط الكمية كلها. وبدنا نحط كمان خليط الكاكاو يلي عملناه. كمان بدنا نحط المي اللي هي 45 ملي أو 4 معالق كبار. المي هون بدها تكون بحرارة الغرفة. بدنا نحركهم كتير منيح مثل ما شايفين. وهلأ بدنا نضيف الطحين اللي هو 100 جرام. مثل ما شايفين ما عبى الكباية عنا على الأخير، يعني ضلت الكباية ناقصة. وبدنا نضيف ملعقة كبيرة من النشا أو 10 جرام. وبدنا نحركهم هلأ مثل ما شايفين كتير منيح. صار عنا المزيج هون سميك. هلأ بدنا نضيف صفار البيض. مثل ما قلنا 4 صفار بيض زائد بيضة. هلأ بدنا نخلطهم مع بعضهم. وهون أكيد ما بدنا ننسى نص ملعقة صغيرة من الفانيليا. أكيد هلأ المقادير كلها رح أكتب لكم إياها بصندوق الوصف. شوفوا كيف صار المزيج عنا، صار بهذا الشكل. هلأ بدي خليهم على جنب وبدنا نخفق البياض البيض مع السكر.
هون عنا كمية السكر يلي ما أخدناها كلها مع الصفار، بدي أخفقها مع البياض على 3 أقسام. يعني هلأ بدي أحط شوي وأنا عم بخفق، كل ما يسمك شوي المزيج عندي بضيف قسم تاني لحتى أخلص كل كمية السكر اللي عندي. مثل ما شايفين بدنا نضلنا عم نخفق أكيد على سرعة عالية. ما فينا أبدا نضيف كمية السكر مرة واحدة لأنه ما حيطلع معنا قوام البيض أو بياض البيض رح يطلع معنا مش كتير قوامه حلو. هون أنا ضفت باقي كمية السكر وبدي ضلني عم بخفق لحتى يطلع عنا المزيج كتير سميك. مثل ما شايفين بنعمل بالخلاط هيك ما بينزل منا أبدا ولا شي، بدها تكون كتير سميكة. هلأ بدنا نضيف بياض البيض فوق الكاكاو والصفار يلي عملناه. بدنا نضيفهم على مراحل، أكيد ما فينا نضيفهم كلهم دفعة واحدة لأنه بيهبط البيض عنا. نحن هيدا الكيك ما حاطين بقلبه بيكنج باودر، بدنا نتكل على بياض البيض يلي خفقناه وعبى هوا، فبدنا ننتبه كتير منيح نحن عم نخفق هون حتى ما يهبط معنا. مثل ما شايفين من تحت لفوق أنا عم ضيفه على 3 مراحل كمان. وبدنا ننتبه كتير نحن وعم نفصل البياض عن الصفار انه ما يوقع ابدا من الصفار بقلب البياض، لانه اي شي بيجي على البياض البيض ما بيطلع معنا مثل ما شايفين بهيدا الشكل وبياخد هيدا الفوم او هيدي النتيجة، ما بيطلع معنا هيك ابدا. فبدنا ننتبه كتير منيح نحن وعم نفصلهم. هلا بدي نزل كل البياض اللي عندي وبدنا نكفي انه نخلطهم كتير منيح. مثل ما شايفين بدنا نخلط من فوق لتحت وبدنا ننتبه كتير مثل ما قلنا. صاروا عنا بهيدا الشكل، هيدا هو القوام المناسب للكيك اللي عنا. هلا اكيد نحن هون بنكون عم نحمل فرن، بده يكون الفرن حامي. بدنا نحركهم شوي بالسباتيولا حتى اذا في شوي على الاطراف ما انخلطوا منيح. بدنا نتاكد انه كل الخليط عنا انمزج تماما. هون بدنا نفضيهم هلا بالقالب يلي جهزناه بورق الزبده. ومثل ما قلت لكم بده يكون الفرن حامي، بدنا نحميه مسبقا وبدنا نحطهم على درجة حرارة 180 بالرف الوسط لمدة 50 دقيقة ل 45 دقيقة حسب الفرن يلي عندكم. أكيد بعد مرور 40 دقيقة بدنا نفحصهم بعود خشب ونشوف انه ما لازق عليه اي شي، بيكون خلص عنا الكيك. اما اذا ضل اكيد على العود الخشب في عليه من مزيج الكيك فبدنا نخليه بعد بالفرن. بس هو اجمالا بياخد معنا 45 دقيقة. هلا انا بدي اخبطه شوي على الرخام اللي عندي لحتى كل الهواء يلي بقلبه يطلع لفوق مثل ما شايفين. هلا بدنا نحطه بالفرن، وبهاي الاثناء انا بدي يكون مدوبة شوكولا مر. الشوكولا هون بدي دوبه بالميكروويف. بحطه اول شي 10 ثواني وبرجع بطلعه بحركه، برجع بحطه 10 ثواني، يعني ما في احط الوقت كله لانه الشوكولا كتير حساس ويمكن يحترق معنا. فمنحط 10 ثواني ومنطلع ومنحرك، يعني منضلنا هيك لحتى نحس انه الشوكولا داب تماما وصار عنا بهيدا الشكل. هلا انا بدي مدهم على ورقة زبدة. هيدي اختيارية اكيد، هيدي للزينة لحتى نزين الكيك من فوق. فيكن انتو تزينوه بفواكه او بكريمة، انتو حسب الشكل يلي انتو بدكن اياه فيكن تعملوه. انا اخترت اني زينه بهاي الطريقة.
هون انا مديته بالورقة. هلا بدي انطره شوي بس يعني كم ثانية بس لحتى يبرد عنا شوي، ما بدنا اياه يقسى كتير، يعني بعده طري بس ناشف من فوق. هلا بدنا نلف الورقة مثل الرول وبدنا نحطها بالبراد عبال ما كنا خلصنا باقي الخطوات للكيك. وهون كان خلص عنا الكيك. هلا بدنا نفحصه مثل ما شايفين، بدنا نشك بقلبه عود خشب، بده يطلع نظيف وما في عليه اي شي، يعني خلصت عنا صارت عنا 100%. بدي اتركه لحتى يبرد، وبس يبرد بدي اقطعه مثل ما شايفين ل3 قطع بهيدا الشكل. وبده يكون عنا كرتونة مثل ما شايفين مثل هيدي، واذا ما عنا اياها فينا نحن نقص كرتونة ونغلفها بورق الفويل ونحط عليها شوية كريمة لحتى يلزق عليها الكيك وما يعذبنا نحن وعم نشتغل فيه. هلأ بدنا نحط اول قسم مثل ما شايفين. الكيك كتير طري طالع معنا وكتير ناجح. هلأ انا بدي احط كمية من الكريمة على القطعة هيدي. هلأ انا رح مد الكريمة بالقطعة، وبدي ارجع احط عليها فواكه معلبة. اكيد بدي احط نص الكمية. بدي اوزعها، حاول اني كل القطع يجي عليها كلهم يجي عليهم قطع فواكه، يعني ما بدي اخلي مطرح ما يكون عليه ابدا. بدنا نحاول انه كل السطح اللي عنا نحط عليه فواكه. وهلأ بدنا نحط شوية كريمة على الوجه لحتى تلزق القطعة التانية من الكيك عليها ما تزحت. انا حطيت القطعة التانية. هلأ كمان بدي غطيها بالكريمة. وهون من بعد ما غطيتها اكيد بدنا نضيف هلأ باقي كمية الفواكه. فيكن تحطوا انتو اي نوع فواكه بتحبوها، فيكن تحطوا دراق او اناناس، اي نوع فواكه انتو بدكن اياه فيكن تضيفوه، منا مشكلة ابدا. وكمان هلأ بدنا نحط شوية كريمة على السطح، وبدنا نحط هلأ اخر قطعة. وكمان بدنا ندهن كريمة، بس هالمرة بدنا ندهن كريمة ونحط على الاطراف كمان، يعني بدنا نغلف الكيك كله بالكريمة. لحتى يصير عنا بهيدا الشكل. انا غلفته كله بالكريمة. هلأ بدي احط الفرماسيل على اطراف الكيك مثل ما شايفين. بدي احطهم يعني فوق الصحن مشان كل الزيادة يلي بتوقع منه توقع بالصحن بهيدا الشكل مثل ما شايفين. هلا انا رح كفيه كله وبنرجع بنكفي باقي الخطوات. انا هون غلفت الاطراف كلهم بالفرماسيل، صار عنا بهيدا الشكل. هلا بدنا نجيب ورقة الزبدة يلي حطينا بقلبها الشوكولا. شوفوا كيف صار عنا شكلها من بعد ما حطيناها بالبراد وبردت. صارت عنا بهيدا الشكل. اكيد فيكن تعملوا انتو اذا بدكن ورقتين او اكتر حسب انتو قديه بتحبوا الشوكولا معه، يعني هيدا الشي بيرجع لإلكن. ومثل ما قلتلكم فيكن تستغنوا عنا لهاي الخطوة، فيكن تحطوا كريمة وفواكه فريز او اي فواكه عندكن اياها، يعني هيدي زينة مش اكتر. هلا بنحاول نكسرن شوي، ما بدنا اياهم صغار كتير ولا كبار كتير، يعني بده يكونوا بهيدا الحجم. وهلأ بدنا نحطهم على سطح الكيك اللي عنا.
هيك بطريقة عشوائية، بس بدنا نخلي كل المطارح يجي عليها شوكولا. طريقته كتير سهلة وبسيطة، عن جد بنصح الكل يساويه، رح يطلع معكن ناجح 100%. إذا حبيتوا طريقتي ما تنسوني باللايك والسبسكرايب. مثل ما شايفين نحن هون فضينا كل الشوكولا اللي عنا على الكيك. وهلأ بدي رش كمان على الشوكولا من فوق سكر بودرة، هيك رشة بسيطة ليعطي شكل حلو. وهيدا هو الكيك اللي عنا صار جاهز. بنصحكن تجربوه، كتير طيب، وأهلا وسهلا فيكن.